لو انت عايز تمشي من البرانش اللي انت واقف عليه وتروح لبرانش تاني بس مش عارف تعمل ايه، انا هقولك. تخيل معايا لو انت كنت موجود جوه اوتيل وبعدين اتضايقت او زعلت معاهم او خلاص مش عايز تقعد في الاوتيل ده anymore وعايز تروح مكان تاني، ساعتها محتاج تعمل ايه؟ انت محتاج تعمل تشيك اوت من الاوتيل اللي انت فيه عشان تقدر تروح الاوتيل التاني. نفس الكلام بنعمله في الجيت. علشان اتحرك من البرانش اللي انا عليه واروح لبرانش تاني فانا محتاج اعمل تشيك اوت. ده الكومنت بتاع الجيت اللي اقدر استخدمه علشان انقل من البرانش لبرانش تاني. بس انا مش بقول له تشيك اوت من البرانش ده وبديله اسم البرانش بتاعي اللي انا عليه، لا، ده انا بقول له تشيك اوت من هنا وراح لي على البرانش الفلاني، فلازم اديله بعدها بعد تشيك اوت اديله اسم البرانش اللي انا عايزه اروح. طب افرض بقى ان انا عملت تشيك اوت على البرانش التاني ده ومش لاقيه، ساعتها يبقى انت اللوكال عندك مش معمول له ابديت بالبرانشز الموجوده على الريبو. ففي الحاله دي محتاج انك تستخدم امر اسمه فيتش. امر الفيتش ده هو اللي بيجيب لك كل البرانشز او كل الابديتس اللي حاصله على الريبو الاصليه. بعد لما تعمل الفيتش ده هتلاقي على طول ان البرانش الجديد اللي انت عايز تروح له بقى موجود عندك في اللوكال، وساعتها تقدر تقول له تشيك اوت عليه يا معلم.